سلام، مرحبا بكم في فيديو جديد. نهار تولي تقول لا، نهار تبدل من انسان كان ظريف واللي تطلب منه كيقضيه وكيديرو وهو فرحان، الانسان ولا عنده وقته الخاص مسبق اموره هي الاولى. نهار تولي تخرج من فمو ديك الكلمة ديال لا ما مساليش، بلاصة واخا مرحبا، ديك الوقت عاد غتشوف الاقنعة الحقيقية، غتشوف بعينيك شحال ديال الناس غيمشيو من حداك من حياتك بحيلة عمرهم كانوا. وهنا ملي غتجي تجلس وتفكر وتدوي مع راسك وتقول واش انا اللي غلط، واش انا اللي كنت عمل هاد الدرجة، واش انا اللي ما كنتش كنشوف الامور مزيان، الناس اللي كنت مدور بيا من الاول استغلاليين صحاب حاجتهم، واش لهاد الدرجة كنت عمى ما شفتش الاقنعة اللي كانت على وجوههم. علاش نهار كنت كنقول واخا صافي مرحبا، نهار عطيتهم الحب الوقت، نهار حبستو وليت بحيلة عمرني كنت ولا درت شي حاجة. في ديك الوقت كيردوك انت اللي خايب وانت اللي ما مزيانش. بصح رحم الله من قال اتقي شر من احسنت اليه، وبصح دقه عمرها غتجيك من البعاد، لا رد بالك من القراب، وبينك وبين راسك دير وقت وحبس من الحاجة اللي كنتي موالفه الناس، وديك الساعة غتشوف اللي غيبقى معاك واللي غيخليك، حيت من الاول كان غير غرضه ومصلحته بيك.